تعالوا خلي اشوف لكم المنظر من هذا الفرع. اعتقد في مدينة مغربية يمكن اسمها شفشاون، كلها بيوت نفس هذا اللون. شوف المنظر، شوف. هذا مقهى طبعا هناك كله مقاهي ومطاعم على طول الساحل. مكان حلو بصراحة، تشرب عصير أو قهوة وتستمتع بهذا المنظر، خاصة من يصير غروب الشمس. وعندهم طبعا كل شيء هنا. خلينا نشوف شنو عندهم هنا. حتى عندهم الأكلات، شوف هاي أسعار الأكل. شوف المنظر. شوفوا هذا المقهى، يعني بصراحة القعدة هنا كلش حلوة مثل ما تشوفون. المنظر فد شيء. وهنا عندهم القعدة العربية. خلينا نشوف. هاي شام شو نسوي؟ هاي القعدة العربية الزينة. والله الأوروبيين مسوين خوش قعدة هنا، قعدة عربية. وهنا عندك هاي القعدة الحلوة. فراح نقعد هنا ونشرب شيء. حجي شلون الوضع؟ هبل. بعد اكو احلى من هذا الوضع، انت بس شوف الوضع، شوف واحكم. انا ما احكي، الصورة تتكلم. طبعا قعدنا بهذا المكان وطلبنا كابتشينو. ها كابتن، والله انا كلش مستمتع. اولا الشمس والجو وقهوتي قهوتي سر سعادتي، والطقس والماء والخضراء والوجه الحسن، بعد شو يريد الواحد؟ وبلجيكا ابقى انت بعد. يمكن راح نحصل اقامه هنا، نقدم للجو. نقدم للجو هنا بعد. طبعا حلوة الاجواء ويا القهوة، وتستمتع بهذا المنظر والشمس.